سوال في الليل. علاش لالا اللي طاح الليل بلع علينا سوالفو، حوز خاطري في شونك، غطيتيني بالهبال وعندنا المحال وركبنا جدبة الحال. علاش لالا جيتيني في زينة النساء، شهيت نقرا حروف زينك على لوحة من صدرك، قطعت حدودك وكسر فيا شلة قبال. علاش لالا طرشتيني بريح هواك، وعلقتي قلبي في علالي وسرتي بيه تلالي، ومن تهوالي ريبت الجبال. علاش لالا خيطتي مجاجي ووثقتي الغرزة، وكحلتي عيني بمرود الخيال، وشفتك جنة شفتك جنة وطرت ليك بلا جنحين، تنتفت من ريشي تفضح سري، خرج حالي من راسي، خرجت حالي من عيون الغربال. علاش لالا سمعت الغاك وقطعتي الغاية ودرتي ودا الكيان. وعلاش لالا درتي النهار وقفض لي سوالفو، لقيتك الجمر نبل دواخلي من صهد ليعتك، عرفت راسي كسكات وكنت برما نفور بلا قفال. وعلى عتبة ندامة صبح دمعي سيال، وعلى عتبة ندامة صبح دمعي سيال. شكرا. رحيم. كنشكر جمعية ملتقى زعير التنمية والجمعية المغربية للتنمية وتثمين مبادرة الحكم الذاتي فرع صغيرة تمارة. تنشكركم بالحضور ديالكم اليوم في هذه المؤسسة وقيام بهذا الحفل البهيج بمناسبة عيد الاستقلال وعيد المسيرة الخضراء. أنوهكم وأنوه الأطر الحاضرة معكم. بحقيقة فوجتوا على هذه النزالة، كان لقاء جميل، كان لقاء تواصلي، زرعتونا فيه روح المواطنة بين هذه النزالة، بدلتوا la routine شوية، دخلتوا لينا الترفيه. تنشكركم بزاف vraiment. انا فرحانة لانني انتمي لهذه الجمعيات بخرجاتها بلقاءاتها بالوجود ديالها. كنشكركم بزاف ودمتم متالقين في منتدى زعير. في إطار إحدى أنشطة الجمعية المغربية للتنمية وتثمين مبادرة الحكم الذاتي بشراكة مع مجموعة زعير الحرة، كان لنا زيارة لدار العجزة بعين عودة، وكانت زيارة ناجحة بكل المقاييس. تعرفنا على بعض الإخوان الجدد، وشفنا الحالة الصحية ديال النزلاء، يتمتعون بحالة صحية جيدة، نشيطون في جو أخوي مريح تطبعه روح المبادرة والتنمية. ومن هذا المنبر نبغي نشكر رئيس الجمعية اللي تاح لنا هذه الفرصة للزيارة وإدارة ديال المركز، وباش ما نساوش عاوتاني اعضاء ديال مجموعة زعير الحرة اللي كيقوموا بمثل هذه المبادرات على طول السنة، من غير الخرجات ومن غير اللقاءات التواصليه. ما يمكن لي الا نكون سعيد انني كنتواجد ضمن هذه المجموعة ديال الشباب اليافعين، اللي كلهم طموح وكلهم رغبة، وما كرهناش بحال هذه المبادرات تعاود تكرر من هنا لقدام. شكرا.